بسم الله الرحمن الرحيم. زباين ومتابعي صفحة ميس بروبر ومحلكم المعروف ميس بروبر، كما عودناكم دائما بالجديد. نورو لكم واش عندنا اليوم جديد اللي دخلت، السلعة اللي دخلت اليوم. مرحبا بكم، هيا نشوفوا كل مع بعضنا. جبنا لكم هذا اللي راهم كان دفور هذو تاع الزجاج الصغار المعروفين هذو، 6 البياسه، الكرتونه فيها 6 ب 25000. عندنا الموديل الطويلة هذه وعندنا ال carré. جبنا هاد les chopes تاع الحليب ثاني كبار شوية كما راكم تشوفوا فيهم، حاجة زينة. ال couleur وردي، داروا سيراميك، داروا 12000 الحبة. ال chope ب 12000، او حاجة زينة نوعية كبيرة. جبنا ثاني هذا service à table 26 pièces، couleur زينة ثاني كما راكم تشوفوا فيه، 6 بولات، saladier كبير. عندنا 6 طبسي creuse، 6 plat صغير. عندنا هذا l'ovale هذا الكبير واحد، وعندنا 6 carré كبير. couleur زينة الورده هذه كما راكم تشوفوا فيها، هذا دار 450000 26 pièces. جبنا ثاني هذا ال série مرميطه هذا، كوليرات ما شاء الله. عندنا فيه les couleurs، عندنا الحمراء، عندنا هذه ال bleu turquoise هذه ولا وش هي. شوفوا الخدمة نتاعها ما شاء الله. الناس جبنا فيها ال couleur الوردي، ال noir، ال rouge، كاين les couleurs عندنا من الكبيرة للصغيره. هاي وراي couleur ما شاء الله كما راكم تشوفوا فيها. جبنا كذلك هذا ال série تاع soupière مع 6 بولات. شوفوا البولات تاعو ما شاء الله سيراميك، بالقبضات تاعها، بالمغطى، بال support تاعو يتهز direct، داير 320. هاي la soupière بالمغطى تاعها مع هذه bols 6 bols وال support تاعها، داير 320000. couleur ثاني ما شاء الله كما راكم تشوفوا فيها في ال rose. الناس اللي تموت على ال couleur ال rose. جبنا ثاني ال crêpière double face هذه في la marque هذه، عندنا فيها الكبيرة 36 سنتيمتر دارت 320، و 32 سنتيمتر دارت 260 double face. هاي عندنا كمية قليله، الناس اللي حوسوا عليها ماذا بكم ازربوا شوية قبل ما تخلص. جبنا ثاني هذا الطاجين تيفال تاع الخميره في النوعية الثقيلة، دار 290000. ها هو كما راكم تشوفوا فيه، حاجة زينة. سيناركو دار قلنا 290000 38 سنتيمتر. هذا فيديو توضيحي للناس اللي تسقسي على المحل وتقول المحل ماهوش باين ماهوش باين ماهوش باين. ها هو المحل، هذه مقبرة العزيلات، معروفة المقبرة. كي توقف حدا باب المقبرة تهبط على اليسرى تاعك، هاي مخبزة الوئام اللي ديما نحكوا عليها. هاي وهذا ميس بروبر المحل تاعنا، هذا هو المحل تاعنا. ها سهلة خلاص. هاي هذه المقبرة، هاو باب المقبرة وال rond-point تاع العزيلات، هذا المحل تاعنا. هاي عندنا منا الصور تاع السبيطار تاع ال paramédical، ومقابل المحل تاعنا كاين هذا الجزار هذا تاع بنقانة، معروف المحل. هذا المحل نقابلو الجزار، كي تكمل direct تلقى سوق الاربعاء ال marché تاع الخضرة. هاي سهلة جدا. اذا مرحبا بكم. جبنا ثاني هذا البلاطو هذا ميلامين تاع بوراك تاع macédoine تاع سلايط، هاو في الخشين نوعية زينة ما شاء الله، plat مستطيل دار 18000 الحبة ما شاء الله، روعه في الدائرة ولا في النوعية ولا في كلش. جبنا ثاني البلاطو هذا صغير، ها هو راه ميلامين ثاني من النوعية الزينة في الخشين في الثقيل، دار 25000. جبنا هذا ثاني بلاطو هذا تاع 45000. وعندنا les plateaux هذا شوفوا ب les couleurs unis، عندنا فيه ال noir، عندنا الروج، عندنا ال blanc، عندنا ال vert. هذا دار 40، عندنا المتوسط تاعو دار 30000، والصغيرة دارت 20000. حاجة زينة ثاني في الميلامين، نوعية زينة البلاستيك تاعهم. جبنا ثاني هذا اللي راهم كان تاع التحلية تاع ال flan تاع les salades fruits، طاجين حلو، ها حاجة زينة متحوفين، داروا 6 ب 40000. جبنا ثاني البلاره هذه، بلاره زجاجيه دارت 12000، هاي كبيرة الحجم تاعها تاع زجاج كيما راكم تشوفوا فيها، حاجة زينة متحوفه transparent. الحبوب، التشيشه، هاو جايكم دركا تشيشه، الفريك، الفول، الحوايج هذيك اليابسه، دارت 12000 الحبة. جبنا هاد les batteurs ثاني، les batteurs mixeur، عندنا موديل صغير وعندنا الكبير. الصغير دار 120 والكبير دار 150 الف. نوعية ثاني زينة تاعهم. جبنا هاد la série ثاني تاع طابسي لاركوبال، عندنا فيه ال plat الكبير هذا الابيض دار 18000، وعندنا فيه البوله، عندنا فيه ال creuse، عندنا فيه ال plat الصغير. هذا ال plat الكبير 18000، عندنا فيه البوله قلنا ال carré، وعندنا فيه ال creuse، وعندنا فيه ال plat الصغير. هو série complète دار 55، وبالحبه هذا 18، الاخرين 12000، 12000 الحبة. جبنا ثاني هذا ال blender ال robot تاع les fruits هذا، ها وين هو. عندنا la marque هذه دارت 220، القفل تاعو بجنب. عندنا الموديل هذا، ها وين هو، deux pièces toujours blender تاع fruits، ومعاه رحايه تاع les épices، تاع القهوة، تاع الحنة الاخر، هذوك الحبوب وكلش، ماركة زينة ثاني. عندنا الموديل هذا شحال دار؟ دار 280000. شوفوا القفله تاعو هذا كيفاه style، ال qualité تاع يعني الشكل تاعو جذاب. هذا دار 280 كما قلت لكم، والشكل هذا دار 220. جبنا ثاني هذا ال saladier الكبير هذا تاع قزاز دار 55000، التخلاط، بيض، سلاطه، او كبير الحجم نتاعو كما راكم تشوفوا فيه، ها هو قزاز في الثقيل دار 55000. قلنا السلاطه، البيض، كلش تعجنوا فيه. مثلا كاطو دار 55000. جبنا الميزان ثاني، ميزان تاع الكاطو، وسومه راهي مليحة المرة هذه 65000 الحبة. ال maximum تاع الميزان تاعو 10 كيلو. جبنا هذا ال série مرميطه ثاني، الموديل القديم تاع بكري تاع الطليه، حاجة زينة. ها عندنا فيه الصغيرة 5 pièces، الصغيرة هذه هاي وين هي، حديد مطلي ها وكما راكم تشوفوا فيه ما شاء الله روعه، qualité décor صح يطيب. دار 290000 5 pièces باطل خلاص. هاي ويني 5 pièces، عندنا الصغيرة الاولى، الثانية، الثالثة، الرابعة، الخامسة ب 290000 باطل خلاص. جبنا هذا ال saladière الصغير هذا ثاني، بوله صغيرة سيراميك 8000 الحبة، 3 ب 20000. هاي وين هي ما شاء الله روعه. جبنا هذا ال porte-manger ثاني تاع ال bébé، تاع ال bébé 3 étages، تحكم البرودة ولا السخانه، inox من داخل، حاجة زينة مديسينيا متحوفه روعه، même ال prix تاعها روعه. هاو étage deuxième هذا. وهذا ال troisième الفوق. وعندها القبضة تاعها سيليكون منها تتهز هكذا. هذه دارت 95000. جبنا ثاني هذا الرحايه تاع الحميس، نعم ماني جاي، بلاستيك دارت 60000 manuel. جبنا هذا ال porte-manger تاع l'inox ثاني، هذه بالمغطى تاعها كيما راكم تشوفوها 3 pièces، دارت 120000. هاي المغطى تاعها شوفوا كيفاه، ال fermeture تاعها بال joint silicone، يعني ما تسيحش. ها ال joint silicone تاعها كي تجي تفرمي يعني تتفرمى للاخر، تفتحي منها باه يخرج الهواء وتتفرمى، ما عادش تسيح، même la sauce ولا حاجة ما تسيحش. هاي inox دارت 120000 3 pièces. جبنا هذا البلاره ثاني تاع الترك، صغيرة تاع les épices، تاع السكر، تاع قهوه، تاع كلش. ماهيش صغيرة يعني وماهيش كبيره، تهز واحد 400 مليلتر هكذاك ولا قريب نص لتر. هاي وين هي عندنا في ال couleur الوردي، في ال vert، ال bleu turquoise هذا ولا bleu vert ولا شي يقولوا له، couleur ات روعه. دارت 15000 الحبة هذه. les batteurs، العجانات، السكرفاج هذا électrique، robot هو سكرفاج يقطع السلاطه، يقطع الطماطم، الخضره، يعني électricité، ما تعب روحك لا والو. العجانات انواع واشكال، عندنا هذه ال modèle simple، عندنا هذا الموديل فيه الرحايه تاع اللحم وفيه الطاس تاع العصير ويخدم كلش. عنده فيه des accessoires، يخدم ما شاء الله، يخدم العجائن، يخدم القاطو، يطبع القاطو، يرحي اللحم، المرقاز، فيها pièce appareil ثاني تاع الحبوب، تاع قهوة وحبوب. الطاس تاعو يهز 6.5 لتر، القوة تاعو 1000 واط. وش اسمه، ضمان 24 شهر، ست سرعات. عندنا هذا ال porte-manger تاع الاولاد، هاي عندنا فيها couleur تاع بنات وتاع اولاد ثانيه، دارت 95000، trois étages. les blenders هام وينهم تاع ال jus، عندنا deux modèles، كاين هذا دار 220 وكاين الموديل هذا دار 280 الف. Les services à table، عندنا trois modèles، عندنا تاع الورده هذه دار 450، فيه 26 pièces، وعندنا نتاع اللي فيه السفيفه ال doré هذه في ال carré 26 pièces كذلك، دار 450 الف. وعندنا un autre modèle، واش فيه؟ فيه الفنجال اركوبال بالصفح نتاعو، معاه سكريه، معاه هذا ال plat four هذا بالمغطى تاعو، معاه deux saladiers، ستة plats صغار وستة plats كبار، والغرفيات ستة. هذا دار 520. جبنا ثاني طاجين تاع ال four، ها وين هو، واحد 10 سنتيمتر طول على 7 عرض. طباسة هم متوفرين. هذه هي les bras الاخر، les bras mixeurs ثاني عندنا بالطاس la marque هاي ستار، وعندنا بلا طاس تاعو. les tables gigot هام وراهم، هام سومه ثاني ما شاء الله، ثلاث طوابل في بعضها تاع صاله، سومه ما تندموش عليها، 550 الف فقط. او كاين اللي تحشات له وشرب 700 وشرب 600 وشرب كذا، راهم ب 550. ها موراهم ثلاث طوابل. ال comptoir تاع الفردي متوفر كذلك، ها وين هو، يجي فوق ال potager، يجي فوق كاش كورنيشه هكذا واللي عنده ليتساع. الطوابل تاع اللوح بالكراسي تاعهم عندنا متوفرين ثاني. عندنا الموديل هذا في ال marron، ربع كراسه، هي دي طابله تاع ربع كراسة دارت 1500. عندنا في ال marron وعندنا في ال blanc. هاي كراسي ما شاء الله، لوح حطب ثاني من نوعية زينه. مرحبا بكم في محلكم. عندنا المرامط ها موراهم، تيفال ب les couleurs، couleur ثاني ما شاء الله، 3 pièces. عندنا المرامط الموديل هذا l'ancien modèle 5 pièces. هذه هي، مرحبا بكم وملاقاة الخير بإذن الله.